معايا هاد la vidéo، راح نبارطاجي فيها معكم مكياجي اليومي بمنتوجات ما يفوتش le prix ديالهم 35000، انا mais 35000، 45000، maximum 50000 les cosmétiques. تبعوا معايا. الحاجة الاولى اللي تبداو بها في هذه السخانه هي l'écran total. les filles، لازم ديروا l'écran total ديالكم. هاد le fond de teint vraiment top، فيها 3 teintes، 1 2 3، تاع la marque لمعة بيوتي. le prix تاعها 25000، 30000، 35000 maximum في les cosmétiques. راح نستخدم رقم 2، وزيد هاد le fond de teint waterproof، يعني تعرقي، تدخلي تعومي la piscine، ما تروحش. نحطو في هذه المنطقه، ندمجو كلش ب beauty blender. شوفوا لي ال fond de teint كيفاش تتدمج، سحر، خيال. شوفوا شوفوا وا شوفوا، بزاف خفيفة على la peau، متحسوش كاع بلكم دايرين حاجة في وجهكم. شوفوا لي هذاك l'effet اللي تمدهولكم، بزاف هايله. شوفوا par rapport qualité هاد le prix مش normal، خيال. درتو l'affaire تاع l'affaire. شوفوا لي ضربه les filles. Imagine هاد le fond de teint تمدلكم هاد le résultat، le prix تاع 35,000 برك، وزيد mat تخلي لكم effet glowy. شوفوا لي هذاك l'effet اللي تخليه، effet بزاف شباب في la peau. ماشي معناتها mat معناتها تنشف لكم la peau تاعكم، non، بالعكس، mat تشد لكم، waterproof، تستخدموها normal في la piscine، في البحر، تعرقوا ما تروحش، تقعد تشد لكم toute la journée. De toute façon انا اليوم عندي réunion travail، راح نخرج، ماشي درت دوكا tuto معاكم، tuto make-up après نحيه، non، راني خارجه، تما راح نزيد نشوفها est-ce que راح تشد لي هاد le fond de teint la journée ديالي ولا لا لا. كي تكملوا le fond de teint تاعكم، جو تثبتوها ب compact powder. Compact powder هي بودره مضغوطه، OK. كاين numéro 1، 2، 3. راح نستخدم numéro 1 الافتح كامل، المنطقة تحت العينين لتنوير هذه المنطقه. نفس الماركة لمعة بيوتي. قولوا لي في les commentaires est-ce que déjà تعرفوا هاد la marque ولا لا لا. ماركة جزائريه. شوفوا، اول مرة راح استخدمها معاكم. واو، تمد effet mat. شوفوا دوك كيما هذه البلاصة راهي تبرق ياك. شوفوا شوفوا، تنحي لكم كامل هذوك الزيوت اللي يكونوا في la peau ديالكم. اكو تشوفوا الفرق بين هذ الجهه؟ شوفوا، كو تشوفوا effet glowy ال fond de teint، وال compact powder تمد لنا effet mat. شوفوا، هذه هي ال fond de teint وال compact powder اللي استخدمتهم. Le prix تاعهم ما يفوتش 35000. ديروا عليهم capture، تلقاوهم partout عند les cosmétiques. شوفوا، راني مشوكيه. شوفوا لي les couleurs، شوفوا لي les couleurs. Imagine هذه ب25,000، ضربه. شوفوا، نحطو غير هكا باش نشوفوا la pigmentation تاع ال produit. شوفوا لي، couleur شابه. شوفوا لي هذاك ال blush اللي كامل نحوسو عليه. شوفوا، يمد لك couleur شابه وخفيفة هكا تاع كل يوم. شوفوا، بالك la couleur ماهيش تبان لكم، mais شوفوا كي من بعد هكذا تبان لكم la couleur. شوفوا la couleur بزاف شابه. شوفوا nude، هذا هو ال nude parfait. Alors là ال packaging ديالها، شوفوا لي كيفاش جاي، بزاف شابه la boîte. لمعة بيوتي عندهم بزاف les mascaras. قولوا لي واش من الماسكارا نجرب لكم، قولوا لي. علاش راني نسمعكم تقولوا لي المنمر المنمر المنمر؟ طاقة الثراء. نسيو هدايا. شوفوا la brosse ديالو. شوفوا، اول مرة راني نجرب فيه معكم direct على المباشر. النتيجة اللي مدها لي grave شابه. شوفوا، مد لي واحد ال volume بزاف شباب. كيف كيف les filles، تلقاوه 25,000، 35,000 maximum في les cosmétiques. اشفاو برك على la marque لمعة بيوتي، ومكتوب فيه تاني waterproof، تسمى ما يروحش بالماء، la piscine والبحر. على بالكم الصيف، تسمى لازم تستخدموا مكياج يكون waterproof. سوزي، كيفاش تطراسي les lèvres ديالك؟ كيفاش نطراسيهم؟ حاجة سهلة مهله. نطراسيهم كيما نتوما برك. عندكم هنا منين يبداو الشفاه، هنا وهنا، هنا نعمرهم. شوفوا هكا. نعمر هنا بال lip liner، après نجي هنا هكا، هنا نخليها ما ندير لها والو. هنا كيف كيف نجي هنا، هنا نعمر. راكو تشوفوا شغل هنا، شغل هاك تغلقوها وهنا تبرزوها. يلا خيروا لي واش من لون lipstick ندير. شوفوا هكا باش تشوفوا bien la couleur. شوفوا لي تلقاوهم هادو تاني 25000 برك. Imaginez 25000 من جهة mat، من جهة gloss، toujours ماركة لمعة بيوتي. اشفاو لي على ال packaging ديالهم. شوفوا لي ال packaging تاعهم كيفاش يجوا. راني نسمعكم كامل malgré مازال ما حطيتش la vidéo، راني نسمع فيكم كامل تقولوا لي سوزي ديري هذا، ديري هذا، ديري هذا. Donc راح ندير هاد la couleur، تلقاوه partout عند les cosmétiques. اوه شوفوا لي la brosse. يلا نجرب. La couleur grave شابه، ما تقولوا لي والو. هاكو تشوفوا واش راني نشوف. La couleur ضربه grave grave شابه. الهضرة تلفت لي. هذا هو مكياجي تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. Sinon les premières fois تشوفني، ما تنساش تخلي لي like OK و abonner، وقولوا لي في التعليقات واش راكم حابين تشوفوا في الفيديوهات القادمه. راكم حابين tester كاش marque، اكتبوا لي la marque هذيك في les commentaires. حابين vidéo look maquillage، حابين كيفاش eyeliner، je sais pas n'importe quelle عفسه حبيتيها اكتبيها لي في التعليقات، parce que انا نشوف كامل التعليقات. Bye bye.